الحمدلله لقيت الناس سفينة والنايا رحمة محمد نبي سلام عليكم كهولو بلا يتزللن خاتماتنا نسامرلن محمد نبي سلام عليكم يا جبريل وداج صالحوچو يا فاطمه ابات النزينب محمد نبي سلام عليكم مددو مچو يبلغ محمد نبي سلام عليكم اباتين قالون يفلغ محمد نبي سلام عليكم ايغرمهم يا الله مدق محمد نبي سلام عليكم نكات ولدو ورش لاي منقر محمد نبي سلام عليكم والله فندا محمد نبي سلام عليكم نافقتنا وين ما نبا محمد نبي سلام عليكم جبريل وداج صالحوچو محمد نبي سلام عليكم يا فاطمه ابات زينب محمد نبي سلام عليكم نمتجي ودانتو لغبا